الحمد لله رب العالمين. اهم شيء مثل ما الكل بيعرف المباريات الاولى الجدول تعيننا جدول كثير صعب، كان مباراة الانصار ومباراة الديربي خطيناها صارت ورا ظهرنا، اخذنا منه 3 نقاط. واليوم مباراة الصفا فريق منافس على البطولة، عنده لعيبة مدججين بالنجوم، قدرنا الحمد لله نخطي خطوتين صعبين كثير، لان مثل ما بتعرف الجدول تعيننا صعب شوي. مباراة اكيد مباراة كانت كثير صعبة اليوم. الشوط الاول مثل ما شفت كان الشوط مسكر والفريقين شوي كانوا متحفزين، قدرنا بالشوط الثاني نفك الشفرة ونسجل هدف وناخذ 3 نقاط. على الصعيد الشخصي، ونحن كمان حكينا بين بعض انه نحن ما في مباراة سهلة ضد النجمة، حتواجه كل الفرق بكره، رح تلاقي كل الفرق رح تلعب ضدنا بهي الطريقة. نحن بنقدر نصعب المباراة على حالنا ونحن بنقدر نسهلها. اكيد صعبنا شوي على حالنا، والصفا كان مسكر ملعب وكان اكيد محضرنا يعني، وهو عارفين كمان طريقة لعبنا. بالنسبة لي جمهور نادي النجمة، وبالنسبة لي نادي النجمة هو هذا بيتي بعتبره، ما يعني صعب كثير اقدر اشوف حالي برات هذا النادي، لانه انا كنت صغير وكنت احضر مباريات النجمة وكنت اشوف لعيبة نادي النجمة، وهلا عم هذا الجمهور عم يهتف باسمي، فهذا شرف كثير كبير لإلي، وان شاء الله نقدر نكافي تعبهم ونعطيهم شيء يلي هن بيشوفوا حالهم راضيين عننا فيه. مبروك.